الشمس وما يوم الإطلاق يجي شباب يوم كسبت الشمس فقام فكبر فكبر فقرأ قراءة طويلة ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع رأسه فقال سمع الله لمن حمده فقام كما هو ثم قرأ قراءة طويلة وهي أدنى من القراءة الأولى ثم ركع ركوعا طويلا وهي أدنى من الركعة الأولى ثم سجد سجودا طويلا ثم قال في الركعة الآخرة مثل ذلك ثم سلم وقد جلت الشمس فغضب الناس وقال في كسوف الشمس والقمر إنهما لا يأتان من آيات الله إلا يمسكان لموضع وإذا رأيتموها فارجعوا إلى الصلاة باب قول النبي صلى الله عليه وسلم يخوف الله عباده بالكسوف قال هو أبو موسى رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن يونس عن الحسن عن أبي بكر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولكن يخوف الله بهما عباده لم يذكر عبد الوارث وشربة وخالد بن عبد الله وحماد بن سلمة عن يونس يخوف الله بها عباده وتابعه موسى عن مبارك عن يونس قال أخبرني أبو بكر يونس بن سعد حسن نقل يعني وموسى حسن وواسطة مبارك نقل ولما طبعا قصة النبي صلى الله عليه وسلم يخوف الله بهما عباده وتبعه أشعث عن الحسن فهو التعوذ من عذاب القبر في الكسوف ولماذا تصور جميل بكنا ما تيار رامك كذاي قبر تيار محشر نظر بالله تسوالك وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن يهودية جاءت تسألها فقالت لها أعاذك الله من عذاب القبر فسألت عائشة رضي الله تعالى عنها رسول الله مبارك القبر عذاب سوري دليل أيعذب الناس في قبورهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عائذا بالله من ذلك ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة مركبا فقسمت الشمس فركع الضحى فمر رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه كان يخرج ثم قام يصلي والناس ورآه مركبا فقام قياما طويلا ثم ركع ركوعا طويلا فقام قياما طويلا وما تنظر إلى عائشة رواية بديك مصدري يوم ذلك دول ركود يبقى ذلك دري ركود أو طول كده يقول لفظي إن الشرط فما لا ينقسمان لموت أحد ولا لحياته وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم رفع فسجد ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم رفع فسجد وانصرف فقال ما شاء الله أن يقول ثم أمره من يتعوذ من عذاب القبر وطول السجود في الكسوف. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال لما كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نودي أن الصلاة جامعة وركع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين في سجدة ثم قام وركعت في سجدة في ركعتين سجدنا ركعت وعلى موت ركعتين وركوعتين وعلى موت ثم قام وركع ركعتين في سجدة ثم جلس ثم جري عن الشمس قال وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها ما سجدت سجودا قد كان أطول منها باب صلاة الكسوف جماعة وصلى له ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في صفة وجمع علي بن عبد الله بن عباس وصلى ابن عمر رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه يوم بكراني زمن بشان دورا كاتا جمع بلده के दो रुकू बल्कि कितने बल्कि सरूर पे ऊपर मुस्लिम क्यों जब हवाला रकम में हवाली खबर बताता ना पर बस ऐसा أيما ثبت الشمس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم नंबर सलाम कुसुब लगी लेकिन आज इंतशार हो लगी मैं इतना से प्रयोग व्यक्ति की मां मुखालिफ की बात के अल्लाह فقام قياما طويلا نحو من قراءة سورة البقرة ثم ركع نماز में قراءة फजर जरूरी है अहमद नजर आ रही है मतलब के पास अगर
إخلاص سري ها. ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم سجد ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا. بعض الفقهاء بأصل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم رکوع کړ. چې رکوع کړه چې ما دا د دوی په یو توجیه پکې ده. نو مخکې صف ولا سر اوچت. هغه ویلي د پیغمبر مبارک سره اوچت کړی دی. یو چت یې کړو چې سوچ وکړي چې پیغمبر مبارک قربې سره کړه. هغه ډیر وخت درست صفونو په دا ګمان کو چې څو رکوع شوی دی. دوه شوی. یو دا توجیه. څنګه دا ده؟ ځکه دا دی باقاعده وګت قیام یې کړی دی. او بعد حضرات بل توجیه کوي ودا پیغمبر علیه السلام د الله په جنت او اور یو خو جنت منشا کې ولید هغه پسې اوچت شو او اور ولید د اور نه رسته شو. نو دا حرکات د پیغمبر مبارک رسته سکونو والا محسوس کړي چې د تعدد د رکوعات دغه توجیهات انتهایی کمزور دي. ما دا ته وایي چې د تعدد د رکوعات او روایت ټول مستند دي. نو موږ به هغه روایت د چې کوم دا مختلف صحابه نصير شو جدول رکعات دی او یو قولی روایت د منسلشتا اداري چې فصلى كفن يصلي كأحدث صلاة صليتموها من قبل. فصلوا كأحدث صلاة أي كأقرب الصلاة صليتموها من قبل. فأقرب الصلاة فجر. ذكرت مصطفين مخجلة هذه مخجلة فجر. فصلوا كأحدث صلاة صليتموها من قبل. فصلوا كأحدث صلاة قولي رواية البيغمبر وقيل كلية مقرين ذكر وهو دون الركوع الأول ثم سجد ثم انصرف وقد تجلت الشمس فقال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتم ذلك فاذكروا الله. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيناك تناولت شيئا في مقامك ثم رأيناك لم يعرفك فقال إني رأيت الجنة وتناولت ركودا وتوصلته لأكلتم منهما پیغمبر مبارک بعد حضرات میں جنت سے خلاصی گی نا دنیا کا خلاصی دے دنیا خواص و پورے پیوازی لکہ حجر اسمت نکسپینو دا جنت کامی دنیا تراغی دے دنیا خواص و پورے پیوازی نوڑا کرا شویم دے اور طول شویم والبسیشن ناب موجزہ وہاں وأريد النار فلم أرى منظرا كاليوم قد وضع ورأيت أكثر أهلها النساء فقالوا بما يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كفرنا شكري يكون بالله بين يكون العشير ويكون الإحسان. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر مبالغة تقولوا مرحوم الإحسان نشير مبالغة سبوت امتسابه ثم رأت منك شيئا تمين بعد تقليد لك شيء وقالت ما رأيت منك خيرا قط. جواب باب صلاة النساء مع الرجال في القلوب. به قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن امرأته فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت أتيت عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين خسفت الشمس فإذا الناس قيام يصلون بين أيديهم فقلت ما شأن بعض الناس فأشارت بيدها إلى السماء وقالت سبحان الله. فقلت آيتنا هي آية فأشارت بنا. قالت فقمت حتى تجلني حالك فما في بركاله فجعلت أصب فوق رأسي الماء فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الله وأثنى عليه ثم قال ما من شيء قلت لم أرى بالله قد رأيته في مقامي هذا ولم استغراق حقيقي واشتقاق يعني حتى الجنة والنار حتى جعلت الجنة والنار أو حتى عاطفة الجنة والنار أو رأيته قدرك أو حتى جعلت الجنة والنار رأيتهما مبتدئك ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثله قريبا من فتنة الدجال وتعميمه لا أدري أيتهما قال لك كافر معذب وفاسقات مسلمانات. قالت أسماء يبتاعكم فيقال ما علمك بهذا الرجل تفسير إليه وصف جناحه ذكر إن شاء الله شابته. فأما المؤمن وقال والمؤمن لا أدري أي ذلك قالت أسماء فيقول محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا وآمنا واتبعنا فيقال له من صالحا فقد علمنا إن كنت لمؤمنا وأما المنافق بالهدى ولا أدري أيهما قالت أسماء فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلته
الكسوف في المسجد. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن عقبة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها يهودية جاءت تسألها فقالت أعاذك الله من عذاب القبر فسألت عائشة رضي الله تعالى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم أيعذب الناس في قبورهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عائذا بالله من ذلك ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة مركبا فكسبت الشمس فرجع ضحى فمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين ظهران الحجر ثم قام فصلى وقام الناس وراءه فقام قياما طويلا ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع وقام قياما طويلا وهو دون القيام الاول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الاول ثم رفع ثم سجد سجودا طويلا ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الاول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الاول ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الاول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الاول ثم سجد وهو دون سجود الاول ثم انصرف فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله ان يقول ثم امرهم ان يتعوذوا من عذاب القبر باب لا تنكسف الشمس لموضع احد ولا لحياته رواه ابو بكر والمغيرة وابو موسى وابن عباس بعض وقت انسان دیکھنا باران راشي زور راشي بلا كان كده دا شافه وجه نه راشي تاب دا الله ولي ونتاب ده لا يرى ولي به قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن اسماعيل قال حدثني قيس عن ابي مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشمس والقمر لا ينكسفان لموت احد ولكنهما ايتان من ايات الله فاذا رايتموها فصلوا او اصبح الذي هرنا خطوه الجداد من دليل الكبا به قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال اخبرنا معمر عن الزهري عن الزهري وهشام بن عروه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كسبت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام النبي صلى الله عليه وسلم وصلى بالناس فنقر القراءه ثم ركع فقال الركوع ثم رفع راسه فنقر القراءه وهي دون قراءته الاولى ثم ركع فقال الركوع وهو دون ركوعه الاول ثم رفع راسه فسجد سجدتين ثم قام فصنع في الركعه الثانيه مثل ذلك ثم قام فقال ان الشمس والقمر لا يكسفان لموت احد ولا لحياته ولكنهما مختلف وسائل الرؤيا من آيات الله يريهم عباده فإذا رأيتم ذلك فافزعوا إلى الصلاة باب الذكر في الكسوف رواه ابن عباس رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال خسفت الشمس فقام النبي صلى الله عليه وسلم فزعا يخشى أن تكون ساعة بعد المسجد فصلى بأطول قيام وركوع وسجود لا بيان كيف أطول قيام لو تعدد يقول يعني بيان بأطول قيام شابته ركوع وسجود رأيته قد ما رأيته قد يفعله ما فك مقدر شابته قال هذه الآية التي يرسل الله عز وجل لا تكون لموت أحد ولا لحياته ولكن يخوف الله بها عباده وإذا رأيتم شيئا من ذلك فافزعوا إلى ذكر الله ودعائه واستغفاره باب الدعاء في الكسوف قاله ابو موسى وعائشه رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا زائدة قال حدثنا زيد بن عنبة قال سمعت المغيرة بن شعبة يقول انكسفت الشمس يوم مات ابراهيم فقال الناس انكسفت الشمس لموت ابراهيم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الشمس والقمر ايتان من ايات الله لا ينكسفان لموت احد ولا لحياته فاذا رايتموها فادعوا الله وصلوا حتى تنجليا باب قول الإمام في خطبة الكسوف أما بعد وقال أبو أسامة رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا هشام قال أخبرتني فاطمة بنت المنذر عن أسماء رضي الله تعالى عنها وعنها قالت فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد تجلت الشمس فخطب فحمد الله بما هو أهله ثم قال أما بعد باب الصلاة في كسوف القمر وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا سعيد بن عابد عن شعبة عن يونس عن الحسن عن أبي بكر رضي الله تعالى عنه قال انكسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلى ركعتين وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا أبو الوارث قال حدثنا يونس عن الحسن عن أبي بكر رضي الله تعالى عنه قال خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج يجر رداءه حتى انتهى إلى المسجد وسار إليه الناس وصلى بهم ركعتين فانجلت الشمس فقال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله وإنهما لا يخسفان لموت أحد فإذا كانت
امام ابو حنیفه او مالک او شافعي وایي زمون هغه چې نحو من قراءة سورة البقرة او بل دای کې لا نسمع له صوتا تصریح د پاغه تصور روایت دی صلی بنا النبي صلى الله عليه وسلم في الكسوف لا نسمع له صوتا جا روایت کې سمور پھر میں نے کہ صلی لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكسوف لا نسمع له صوتا او چې دا کوم کې جهر راغلي دی دا محملو فخصوص امر باندې جا او د شپې مول دی او ځان لګي چې جماعت نشتا نو جهر لکه تهجد پکې کول شي ورپسې وبه قال حدثنا محمد بن مهران قال حدثنا الوليد قال حدثنا النبي سمع ابن شهاب بن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت جهر النبي صلى الله عليه وسلم بصلاة الخسوف بقراءته فإذا خسوف القمر دوي تدري معنى كبر فركع وإذا رفع من الركعة قال سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد ثم يعاود القراءة في صلاة الكسوف 4 ركعات في ركعتين و4 سجدات كما قال الأوزاعي وغيره. سمعت الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فبعث مناديا الصلاة جامعة فسكت وصلى 4 ركعات في ركعتين و4 سجدات قال وأخبرني عبد الرحمن بن نبي سمع ابن شهاب مثله قال الزهري حدثنا دام ابن بداغي يوم جهل قال قلت ما صنع قلت ذلك عبد الله بن الزبير ما صلى الا ركعتين مثل الصبح اذا صلى بالمدينه ركعتين مثل الصبح دي تشبيه بزكي وركي وجهل هم تشبيه بديكي وركو چې پکې تعدد رکوعات نشتا هغه تشبيه بجهل کې ورکي کوم څه ضرر ورکو تعدد الركوعات قال ضروري سوي وما بأجل إنه أخطأ السنة ما فرد الطويل يمكن يجب ذلك التابعين وصحابي بعد الجمان في سنة الخطأ تذكري بها صحابي پیغمبر نے دیتا اثر کنا عائشہ شاگرد و عائشہ نصر الركوعات ثابت تابعه متابعت کړی دی نشاب عروه سليمان ابن كثير و سفيان او ونه دی تابعه سليمان بن كثير عبد الرحمن كذا بالكل سيد الله سفيان عن الزهري في الجهر باب وجود القرآن